سمح لي، انا الاردن ما مشيش ليها باقي. قال لي غادي ندي البنت البريطانية وغادي نقاد لها الاوراق وغادي نجيبك من بعد. قلت له OK. أنا ديك الساعة راجلي كانت موقفه لي البطاقة ديال البنكية ديالو. انا كانوا عندي الفلوس في المغرب في حسابي. قال لي غادي تمشي للمغرب وغادي تحجزي لي بطاقة من ماليزيا للبريطانيا، وانا كنوعدك وعد شرف، يعني وعدني وعد شرف. قال لي كنوعدك وعد شرف غير نوصل لبريطانيا ونخدم ونستقر وندخل البنت المدرسة وداك الشيء، غادي نجيبك لعند بنتك حتى لبريطانيا، sinon الا ما قدرتش نجيبك لبريطانيا غادي نتلاقاو في شي دولة اخرى. قلت ليه OK. انا ثقت في الانسان. جيت للمغرب، مشيت l'agence في انزكان، حجزت ليه بطاقة من ماليزيا لجانيت وليه من ماليزيا لبريطانيا. مني وصل هو بريطانيا جلس جوز، كنهضر مع بنتي السيمانة الاولى، السيمانة الثانيه، من بعد ولا كيحيد التليفون للبنت وكيغوت وكيحيد ليها التليفون وكيقطع عليها. من بعد كنقول ليه علاش كدير معايا هكذا، انا باغية نشوف بنتي. قال لي الا باغية تشوفي بنتك هبطي للاردن. قلت ليه شوف، انا في حياتي ما غادي نهبط للاردن. قلت ليه غادي تجيب لي بنتي للمغرب نشوفها، sinon غاديني لبريطانيا غنشوف بنتي. قال لي ما كايناش. المهم مشى قطع الاتصال، مشى دخل الفيسبوك، دار ال compte privé، دخل الانستغرام دار ال compte privé، ومشى دخل الواتساب bloqua النمره، حيدها، changea كلشي، سمعتي؟ وسميتو. بنتك تقريبا شحال من عام يكون عندها دابا؟ دابا غتكون عندها 7 سنين بنتي. انا خليتها باقي صغيره، ولكن كانت كتهضر، كانت كتقول لي ماما وحبيبتي وداك الشيء. المهم البنت كانت كتوصل الفكره. انا سميتو بغيت نعرف حاجة وحده دابا، اشنو كيقول لهاد البنت؟ واش انا امها تخلى، واش امك تخلات عليك ولا امك ماتت ولا اشنو كيقول؟ انا خوتو وعدوني، قالوا لي كنهضر مع خوتو، كنسولو، كنقول لهم واش ما شفتوش سمير؟ واش ما عرفتوش فين كاين؟ كيقول لي لا، ما عرفناش. ورغم ذلك انا اكتشفت باللي خوتو كاملين عارفين باللي هو كينزل الاردن وكيجي كيعيد مع عائلته في الاردن وكيرجع لبريطانيا. والاخبار كتوصلني حتى لعندي، عندي مصادر في الاردن كيقولوا لي راجلك راه كاين في دارو. وخوتو كيكذبوا عليا، خوتو كيجوا من جهته كيدافعوا عليه، حيت كلهم اصلا كلهم ظالمين، كلهم كيظلموا. بالنسبة للاردنيين المراة خصها تجلس في الكوزينة وما عندهاش الحق تهضر، سمعتي؟ المغرب حنايا عندنا الحريه، سمعتي؟ في الاردن كنبغي نهضر على حقي كيقول لي سكتي انت، كيقول لي هو سكتي انت، انا زوجك، انا مسؤول عنك، انت خاصك، كيقول لي انت خاصك تسكتي، انت مكانك المطبخ فقط. ما كيحترموش المراه. وفاش كتقول لي ام كيقول لك صافي يا مغربية روحي، يا مغربية تعالي، يا مغربيه. المهم السيد عشت معاه القهره. المهم انا دابا بغيت نتواصل مع بنتي. انا ما ما شي جمعيات ولا شي؟ بالنسبة للجمعيات، انا بغيت نهضر بالنسبة للجمعيات في المغرب، ما كاينينش جمعيات، ما كاينينش. مشيت للسفاره الاردنية في الاردن، تلاقيت مع السفير الاردني، وقفت معاه، هضرت معاه، قلت لي مشيت عنده منهاره كنبكي. في البدايه، انا دابا راه 4 سنين، في البداية راه كنت محطمه، كنت مريضه نفسيا، ما كنهضرش مع حد. une fois كيجبد لي شي واحد موضوع بنتي كنت كنهار كنبكي في البلاصه، سمعتي؟ مشيت للسفاره الاردنيه، شفت السفير الاردني، قال لي اعطيني عقد زواج. عطيته عقد زواج. ملي شاف العقد الزواج ديالي قال لي انت تزوجتي زوجك عن طريق السفارة البريطانية؟ قلت له اه. قال لي سيري للسفاره البريطانية. OK، هزيت راسي ومشيت للسفاره البريطانية. هضروا معايا من الزاج، قالوا لي طا طا طا. قلت لي نعم. قلت لي خويا هكذا وهكذا، راه صيفطوني من السفارة الاردنيه. قال لي غادي تمشي غادي تاخذي موعد عاد غتجي عندنا. OK، ماشي مشكل. مشيت شفت واحد الجمعية حقوقيه في الرباط، بدون ذكر الاسماء، شفت واحد الجمعية حقوقيه في الرباط. قلت لهم، مشيت كنبكي وحالتي حاله، كنت منهاره، كنت نفسيا. دابا 4 سنين انا تحسنت شوية نفسيا. OK، عيانه نفسيا ومريضه نفسيا، ولكن دابا وليت كنتقوى، وليت كنولي قوية على قبل بنتي فقط. قالت لي مشيت لديك الجمعيه، قالت لي اشنو، اعطيني شي وثيقه. انا ما عنديش وثائق نهائيا. واش عندي شي وثائق على بنتي؟ راجلي خدا لي جميع الوثائق. قلت لها ما عنديش حتى وثائق، ولكن عندي ديك ديال جواز السفر ديالو، حيت انا حجزت ليه، عندي النسخة ديال جواز السفر ديال بنتي وديالو. قالت لي لا، هادشي ما ينفعناش، راه خاصك تجيبي الوراق ديال بنتك وطاطا. وقالوا لي راه شحال من واحد وقع عليه هكذا وطاطا. المهم ما عاملونيش زوين نهائيا، ما تسوقوش ليا اصلا. كنت كنبكي، كنتمرغض. ما تسوقوش ليا بحال شي حشره، ما تسوقوش ليا نهائيا، داروا بحال ما شافونيش. ما عليناش، جيت للجمعية في اكادير وكذلك ربنا خلقتنا. نعم اشنو تا لا حتى تجي عند المسؤوله، جيت عند المسؤولة شي بعض المرات ما لقيتهاش، شي كيصيفطني لشي كيلعبوا بيا الكره. ومن بعد قلت غنعيط لشوف تي في، حيت يقدر من شوف تي في، انا هدفي الواحد من شوف تي في هو شي نهار نشوف بنتي، انا امنيتي شي نهار نشوف بنتي. دابا 4 سنين، دابا نوريك جواز السفر ديالي امتى انا دخلت للمغرب. دابا انا 4 سنين قفلتها في المغرب، باش دخلت انا للمغرب 4 سنين، راه عندي جواز سفر. وبالنسبة لبنتي راه عندي شهادة الميلاد، دابا جاب عليا واحد السيد من صيفط علي واحد السيد من الاردن شهادة الميلاد ديال بنتي باش نقدر نرفع دعوه قضائيه. ولكن انا خاصني نرفع دعوه قضائية، خاصني محامي خاصو مصاريف، سيري جيبي هاد الورقة، سيري نجلس. انا ما بغيش داكشي، انا كنتمنى شي واحد اللي كيشوف بنتي عايشه في بريطانيا في مانشستر، كتقرا في مارغريتا سكول. كنتمنى بنتي اللي اي مغربي عايش في بريطانيا ولا شي حاجة، وكنتمنى من المغاربة اللي عايشين خارج المغرب يساعدوني اللي عندهم شي معلومة على جنيت الدلالعه، راه كتقرا في مارغريتا سكول في مانشستر سيتي، اللي شافها ولا اللي عرف علاش انا امك جنيت جنيت.